السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احب ارحب بكم في قناتي. فلاول مرة بتشوفيني خديلك لفة في القناة، اتمنى يا رب ان هي تعجبك، ولو عجبتك ما تبخليش عليها باللايك والكومنت الحلو منك والاشتراك في القناة، وطبعا ما تنسيش انك تفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك اشعارات باي جديد هننزله. النهارده ان شاء الله جايلكم فيديو جديد كده، اتمنى يا رب ان هو يعجبكم. فيلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونشوف الفيديو بتاعنا. في البدايه ان شاء الله اول حاجه هنبدا بيها مع بعض كده هنجهز الفطار. الحمد لله انا المطبخ نضيف والبوتاجاز نضيف ومظبطه كل حاجه من بالليل. فيلا بينا بقى كده سريعا كده نجهز الفطار. في اول حاجه هعملها انا مجهزه كده، مجهزه بيض كده هبدا ان انا اسلقه، وهحط كمان الطاسه معايا كده تبدا ان هي تسخن. هعمل طبق بطاطس، وعلى ما الزيت يسخن بقى هبدا ان انا اقشر البطاطس كده واجهزها واقطعها. البطاطس الحمرا دي يا بنات لما تلاقوها في السوق هاتوها، بتكون تحميره حلوه قوي، وكمان في الصينيه يعني بتكون حلوه. يعني البطاطس الحمرا دي حلوه بكل المقاييس، سواء في الصينيه بتاخد معاكي وقت كده وبتشرب من الصلصه بتاعتك، ولو صوابع بتطلع مقرمشه معاكي وحلوه قوي. فانتوا لو لقيتوها في السوق جيبوها، يعني مش خساره فيها الفلوس. يعني انا جايبه الكيلو منها ب 12 ونص، ال2 كيلو ب 25 جنيه، يعني يعتبر بسعر التانية. هي بصراحه التانية كانت ب 10 جنيه، بس مش تحمير، يعني مره جيبها تحمير ومره ما تطلعش تحمير، انما دي بصراحه بتكون حلوه قوي. اول ما تلاقوها في السوق هاتوها على طول. خلاص بقى خلصت البطاطس كده، هبدا اغسلها على ما الزيت يبدا ان هو يسخن معايا واحمرها. وغسلت كمان بقى خيارتين كده هبدا ان انا اقطعهم برضو. خلاص كده بقى جاهزين معايا. وجبت ليمونتين كمان، وكنت عامله كمان طبق جبنه قريش بطماطم كده، كنت بشرب طماطم ومقلباها كده مع الجبنه، بحط عليها طحينه. خلاص بقى هنا كانت البطاطس اتحمرت معانا، وعملت برضو زي كل مره جبت بوله وحطيت فيها شويه من بهارات البطاطس، وهبدا بقى ان انا اقلب البطاطس مع البهارات كده، واسمعوا بقى صوت القرمشه بتاعه البطاطس. وخلاص بقى، والبيض بتاعنا كمان ظبطناه كده. وده بقى فطارنا النهارده، الحمد لله فضل ونعمه، ربنا يديمها علينا نعمه دايما يا رب، يحفظها من الزوال. فطار يعني سهل وسريع وخفيف كده، يعني الحمد لله. يوم كده نعمل فطار حلو ومتين، ويوم نعمل فطار بسيط كده. فده بقى فطرنا كده جنب شويه عيش، وتعالوا بقى افطروا معانا. هنفطر بقى ونيجي نشوف باقي الفيديو بتاعنا، ونعمل مع بعض النهارده ان شاء الله غدا حلو قوي هيعجبكم، وبكميه بسيطه من اللحمه هنضاعف الكميه ان شاء الله. الفيديو يعجبكم واستناكم بقى في الغدا. ورجعت لكم تاني بقى يا بنات، ودلوقتي هنبدا ان احنا نجهز الغدا بتاعنا ان شاء الله. في الغدا النهارده هنعمل بطاطس باللحمه بفلفل بطماطم ببصل كده، هنغمسها بعيش. فانا بقى مجهزه كل حاجه معايا، مجهزه هنا اللحمه ومقطعاها، ومقطعه الفلفل، ومقطعه حبتين من الطماطم مكعبات صغيره كده او مكعبات وسط. طبعا بقى كميه اللحمه دي ترجع لك انت، يعني اعملي الكميه المناسبه ليك. فاحنا هنزود الكميه كمان بالبطاطس. بطاطس برضو مقطعاها مكعبات صغيره كده او مكعبات وسط زي ما انتم شايفين. اهم حاجه ان تقطيعه البطاطس والفلفل والطماطم تكون متناسبه كده مع تقطيعه اللحمه بتاعتك. فانا مقطعه البطاطس كده وحطاها في ميه بحيث ان هي ما تسودش معايا. وهنقطع كمان حبايتين كده من البصل، بس انا سايبه البصل في الاخر خالص وقت ما احطه، عشان لو قطعته من دلوقتي ما يطلعلوش ريحه، فانا هسيبه بس لحد وقت ما احطه هبدا ان انا اقطعه. هنبدا بقى دلوقتي نشوح اللحمه بتاعتنا دي. جبت صينيه وهحط فيها شويه من بساط جدا من الزيت، وهسيبها بقى لحد ما تسخن كويس قوي. واول بقى ما الصينيه سخنت معانا كده هبدا بقى انزل بقطع اللحمه بتاعتنا، بس اهم حاجه ان الصينيه تكون سخنه عشان انا عايزه اللحمه تاخد صدمه معايا وما تنزلش الميه بتاعتها.
وهنبدأ بقى نوزع اللحمة كده، وزعيها في ارضية الصينية كلها، وهسيبها بقى على نار عالية كده لحد ما تاخد صدمة ولون من تحت. وهنضيف عليها رشة من الفلفل الاسمر ورشة من بهارات اللحم، يعني حوالي معلقة صغيرة كده من بهارات اللحم. وهنفضل بقى نقلب فيها كده لحد ما اللحمه بتاعتنا كلها تتشوح واللون الاحمر ده خلاص يختفي. فانا هفضل اشوح فيها كلها كده لحد ما لونها يغير معايا. كلها يعني لونها اتغير كده. هبدا ان انا دلوقتي انزل بميه، سواء ميه سخنه او ميه من حنفيه عادي. فانا هبدا دلوقتي بقى انزل بكميه كده من الميه السخنه تكون يا دوبك مغطيه سطح اللحمه، بحيث ان اللحمه تشرب الميه دي وتستوي معايا. عشان طبعا اللحمه مش هتنزل سوائل كتير، فانا لو سبتها كده لوحدها مش هتستوي كويس، وفي نفس الوقت هتبدا انها تتحروق معاك. فانا بس هضيف لها حوالي كوبايتين كده من الميه، يا دوبك اللحمه بس تكون متغطيه بالميه، يعني ما كترش في الميه قوي كاني بسلق، لا انا يا دوبك بس اللحمه كده هغطيها بالميه، يعني حوالي عقله او عقلتين كده من الصابع. عايزه اقول لكم والله بجد ريحه اللحمه دلوقتي ما شاء الله حلوه قوي. هننزل بقى بكوبايه ميه، وادي التانية، وهنسيبها كده بقى على نار عاليه لحد ما تبدا تغلى معانا. ابدا اهدي عليها النار بقى واسيب لحد ما اللحمه تشرب معايا كل كميه السوائل دي وتستوي معايا، لان طبعا الفلفل والطماطم ما بياخدوش وقت في السوا. هغطي عليها دلوقتي بقى واسيبها لحد ما تغلى. وخلاص هنا بقى يا بنات كانت اللحمه شربت الميه اللي فيها وخلاص دخلت في مرحله السوا. هبدا دلوقتي بس ان انا اضيف لها الملح. هحط لها معلقه صغيره كده من الملح، ونبدا ننزل بالبصل بتاعنا. انا قطعته برده مكعبات وسط كده، وننزل كمان بالفلفل، دول 4 قرون من الفلفل. الطماطم بقى هنضيفها في الاخر خالص عشان ما تبداش ان هي تتهري معانا زياده عن اللزوم. هنبدا بس نقلب البصل واللحمه والفلفل كده مع بعض. قلبناهم مع بعض بقى. هبدا انزل بالبطاطس بتاعتي واقلبهم برضو. وهبدا بقى احط الطماطم على الوش كده، يعني مش هقلبها، انا هحطها على الوش تبدا بس تنزل العصاره اللي فيها، وفي نفس الوقت تنزل الميه عشان البطاطس واللحمه تكمل سواها. دلوقتي بقى هغطي عليهم واسيبهم يكملوا سوا مع بعض. البطاطس بقى تستوي والخضار بتاعنا كده يبدا يدبل معايا، واللحمه خلاص بقى تكمل السوا الاخير ليها، وهتكون خلاص كده الاكله جاهزه معانا. وانت بقى لو حابه تضيفي على كمان معلقه صلصه مفيش اي مشكله. هغطي عليها بقى وهسيبهم كده مع بعض على نار عاليه لحد ما يبداوا يغلوا تاني. وهبدا بقى ان انا اهدي عليهم النار لحد ما الخضار يدبل وينزل ميته واللحمه تكمل السوا بتاعها والخضار يستوي معاها، وكده هتكون الاكله جاهزه وتكون تمام معانا. وجهزت برضو يعني طبق كده من الجرجير مع طبق من الخيار، اي بقى خضار متوفر عندك حابه انك تضيفيه معاها، ولو بقى كيس شيبس وكده. وهنشوف دلوقتي بعد ما اللحمه بتاعتنا تستوي هنشوف هنظبط اكلنا ازاي. خلاص هنا بقى اللحمه بدات ان هي غليت معانا اهيت. هبدا بقى ان انا اهدي عليها واسيبهم بقى يستووا مع بعض كده لحد ما يكملوا سوا كلهم. وخلاص هنا بقى يا بنات يعتبر كان الاكل بتاعنا استوى. البطاطس باللحمه خلاص يعني على سوا خلاص. هبدا دلوقتي بقى ظبطت يعني الحاجات اللي هتكون تحابيش اللي جنب الاكل كده. جبت كيس شيبسي وغسلت جرجير والخيار وطبعا العيش البلدي. هبدا دلوقتي بقى ان انا اغرف البطاطس باللحمه بتاعتنا. شايفين ما شاء الله الجمال شكلها عامل ازاي؟ ما شاء الله حلوه قوي. هنغرفها بقى دلوقتي مع بعض. وخلاص بقى هنا يا بنات كده بنكون بقى خلصنا الغدا بتاعنا. ما شاء الله عايز اقول لكم ان اللحمه بالبطاطس شكلها حلو قوي مع العيش البلدي بقى وجرجير وخيار وشيبس كده، يعني شويه سندوتشات يعني على مزاجك بصراحه. شايفين ما شاء الله شكل الاكل بتاعنا.
وده كان غدانا في اليوم ده. يعني الحمد لله فضل ونعمة، ربنا يديم علينا نعمة دايما يا رب ويحفظها من الزوال. وخلاص بقى كده يا بنات، لحد هنا كده بيكون خلص الفيديو بتاعي معاكم النهارده. وخلصت افكاري معاكم. اتمنى يا رب ان فيديو النهارده يكون عجبكم، واتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه لو بافكار بسيطه. ولو عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك والكومنت الحلو منكم والاشتراك في القناه. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفات جديده وافكار جديده، واترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.